أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يفقه قولي. رب زدني علما. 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 رب يسر ولا تعسر. رب يسر ولا تعسر. وتمم بالخير. وتمم بالخير. وبك نستعين. وبك نستعين. يا فتاح يا فتاح يا فتاح. يا فتاح يا فتاح يا فتاح. سورة التكاثر مكية. سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. حتى زرتم القابر. حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. يترون جهيم. لترون الجحيم. لترون الجحيم. वाव को खूब साफ पढ़ें। लतरवुन्नल वुन्नल لترون जहीम। الجحيم. جحيم. हा को गले के दरमियान से अदा करें। जहीम। جحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. عن النعيم.